والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم हमारे नबी पर اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا احمد وبارك وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين